هذا المقطع يا حلوين. راح نطور ابو ال SCAR الجديد. جو. صباح الخير ومساء الخير يا للروعة. وبنفس الوقت راح اعلن افلاسي. خلاص بلا صياح ارجوكم، بلا صياح، الوضع relax خلاص، ادري اني ساحب، الوضع relax relax، خلي الوضع relax خلاص، يلا خليكم مع طبعا يا حلوين الكل بيعرف يعني انه مثل ما كلفني ال AK هذاك التاني كلفني تقريبا 15,000 جوهرة، هذا كمان راح يكلفني نفس الشيء اكيد. خلينا نبلش شحن فوق حبايبنا ونرفع الجوال. اضحك محمد، اضحك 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 عبد الله، اضحك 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 يلعن، اضحك اضحك. okay حبايبي، هي شحنا 13,000 وصلوا الجواهر، والان راح يوصلوا كمان كم؟ 20,000 جوهرة حبايبنا. لنشوف كم راح يكلفنا تطوير هذا ال AK، عفوا ال SCAR الالفا القرش اللي ما بعرف شو اسمه. okay حبايبي الكرام، هيك بلش الوقت التطوير كل شيء. بدي اروح اجيب لي كاسة قهوة لانه عندي الساعة 7 الصبح ومالي مصحصح. يلا. يا خرا شنو هذا؟ okay يا حلوين، تخيلوا نروح على المتجر من هون عشان نجيب ال token. طبعا ال token بتشوفوه بالمتجر يعني. okay عايز جملة مفيدة، قول لي جملة مفيدة عشان افهمك. عندكم بالعشر 40 او 40، يعني ممكن تجيب لنا ال10 ولا ما اعرف كم. okay المهم او هون. يا دين النبي ايه الحلاوة دي؟ عظمة على عظمة يا ست. okay يا حلوين، صار وقت الجد الآن. okay ندخل نشتري كتير من قسايم حبايبي، نفتحهم بنفس الوقت او لا؟ خلينا نشتري كتير، ثواني شوي، خلينا نشتري شباب ونفتح الكل بعدين. خلينا نشتري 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 كمان، نشتري نشتري شغلة شباب رح يكلفنا كتير انا بعرف. بعدين نفتحهم كلياتهم مع بعضهم. رح نشتري قسام شباب ممكن يطلع لنا يعني 10 او، فهمتوا علي؟ okay okay شباب، خلينا نفتح هال100 صندوق وبعدين نشوف الباقي حبايبنا. let's go. 10 ان شاء الله يطلع لنا كتير من هدول السبعات والثمانينات وهدول كل بعضهم. ادعونا حبايبي، ادعونا ادعونا. لا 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 لا. okay حان الوقت يا سطير لتطويره ل level 2. let's go. ترقية. yes حلو، صار level 2. يلا والآن level 3. حلو حلو كتير شباب. نرفعه level 4. حلو نرفعه level 5. اوبا. okay حبايبي مثل ما انتم شايفين هي راح يكلفنا كتير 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 السلاح. okay الان نحن level 5 ماشي، level 6 بده 400 و level 7 بده تقريبا 800. خلينا نروح على المتجر لنشتري الاشياء. يا ساتر نشتري الباكجات، مو الباكجات، التوكونات. يلا let's go، يلا ابلع. نفتحهم بسرعة شباب لانه يعني نفتح بسرعة، نفتح بسرعة حبايبي لانه راح نطول كتير هيك، راح نطول كتير شباب. ابلع. حلو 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 حد الان شباب. oh my God، oh my God شباب، oh my God. صرنا صارفين تقريبا داخلين على 10000 جوهرة حبايبي، على 10000 جوهرة. let's go let's go. هي صندوق واحد. 10 حلو، 10 حلو، 10 حلو شباب، 10 كتير حلو. ابلع. طبعا حبايبي كاس القهوة راح تخلص، ولحد الآن ال AK مش متطور حبايبي. oh my God، برجع بقول AK ال SCAR. يلا SCAR القرش، نشرب قهوة على رواق. okay يا حبيبي يلا نصرف كمان. okay يلا 400 ونوقف. يلا خلينا نروح على السلاح نشوف كم صار عنا. صار معنا 400. نعمل level up. oh my God شباب، really really oh my God، شو هاد؟ شباب شباب اقسم بالله باقينا باقينا كم؟ يعني شي 200، باقينا شي 200. خلينا نروح نشتري كمان شوي شوي. باقينا 200 شباب، يعني تقريبا راح يكلفنا التطوير ال AK شباب. دخلنا على 15000، يعني داخلين على 15000. ابلع. ثواني، تك تك، روح كمان شوي. خلينا نروح نشوف كم صار معنا حبايبنا. أسلحة دخولية. باقي باقينا حبايبنا. okay 40 token، باقينا 40 token شباب. نشتري واحدة واحدة، 4. okay اعتقد مشي الحال، اعتقد مشي الحال حبايبنا. راح نطوره max، صار حان الوقت تطوير. لا لسه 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 ما تطور max. ثواني شوي، وين متجر؟ لسه باقي كمان، لسه باقي كمان، كمان هون. اوب لا ثواني، أسلحة كمان مرة، بندقية كمان مرة، وبعدين يعني، وبعدين يعني حبايبي، وبعدين حبايبي لا تاخذوني فايق منهم جديد ومالي مصحصح. يلا اعتقد مشي الحال. oh my God، oh my God شباب، ثواني متجر الحبة الوحدة. خلينا نشتري، باقينا يعني تنتين، باقي تنتين، تنتين مع 220. يلا يا زلمة ابلع. هاي 4 حبات. يلا شباب حان الوقت، حان الوقت يا اساطير. بندقية تعال حبايبي، شايفين اللي انا شايفه ولا لا؟ oh my God، ترقية level max. oh my God، الرقصة، نروح على الرقصة بسرعة، نروح على الرقصة بسرعة يا حلوين. وين الرقصة؟ وين الرقصة؟ وين المجموعة؟ رقصة. طبعا شباب رح نشيل رقصة من رقصاتنا، نشيل هاي، نشيل هاي. هوني وين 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 يا حلوين؟ وين الرقصة؟ وين يا زلمة؟ وين وين رقصة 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 رقصة؟ وين؟ شوفوا شباب، شوفوا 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 شوفوا. Oh my god، oh my god. لا لا يا ربي مستحيل، لا يا ربي مستطيل. okay حبايبي، مثل ما انتم شايفين حبايبي نحن الان بساحة التدريب. لا لا شوفوا شكلها، شوفوا شكلها شباب، شوفوا شكلها اسطورية عن جد اسطورية. wow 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 wow. نروح نجيب واحدة ثانية شباب، نشتري واحدة ثانية. let's go car. نشتري لها مثبتات اللوز، اللوز. حط لها واحدة silence وواحدة bouche trois. هات نشوف. خلاص هيك الوضع. خلينا ندخل للساحة تدريب، نشوف وضعنا. wow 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 wow. ثواني. عم تشوفوا حبايبي؟ لا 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 لا، مستطيل مستطيل مستطيل. اوه لو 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 لو. ثواني، طبعا دمي كان تعبان. لا لا شباب عن جد اسطوري، شكلها اسطوري. بتجيب hit، حاسس انه بتجيب hit سريعة. هاي لك شوف احمر يا زلمة، شوف كيف احمر عم يطلع شباب. وال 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 وال. no شباب عن جد اسطورية، عن جد اسطورية شكلها لما تضرب الشكل. نعمل الحركة. تعال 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 نروح نحاول نتين مع الكل. تعال نسوي نحاول نتين مع الكل. قتل هداك على اليسار. ثواني شوي بتحاول تطير. تعال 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 تعال. اللي قتلني يا زلمة شوي. لا بس عن جد شباب شكلها اسطوري، عن جد شكلها اسطوري. wow. okay حبايبي الكرام، هيك بيكون انتهى مقطعنا اليوم يا حلوين. اتمنى الكل استفاد من هذا المقطع يا اساطير. لا تنسونا تحطونا ال like وال share وتفعلوا الجرس يا احلى ناس. حبايبنا انا كتبت على الصورة المصغرة يمكن كانت مكتوبة 15000 جوهره، انا فكرت رح تكلفني يعني رح تكلفني مثل ال AK اللي فاتت. طبعا حبايبي ما اعرف كم كلفتني، تقريبا كلفتني مع التطوير يعني تقريبا 12000 ونص، 11000 ونص، 12000، 13000، ما بعرف ما بعرف ما بعرف يعني. كان شاحن وقتها جبتها وقت امبارح، شحنت يعني تقريبا شحنت 21000 جوهرة او 22، ما بتذكر حبايبي. المهم شباب ان شاء الله استفدتوا بهذا المقطع، لا تنسوا تحطوا لنا اللايكات واشتركوا بالقناة حبايبي، وتروحون على الانستغرام شباب تعملون تاجات حبايبي للمطورين، نريد عليكم بالشراكة ومسابقة على هذا المقطع. اكثر اشخاص بيجيبوا لايكات لل comment راح اشحن لهم كمان ال top up حبايبي. اكتبوا تعليق حلو، اكثر تعليق يجيب لايكات 3 4 5 تعليقات شباب، راح نربح كثير من الناس، نربحكم ال top up اللي هو الشنطة. ماشي حبايبي، وراح انزلكم ان شاء الله حبايبي مسابقة جديدة حبايبنا الكرام. هيك بيكون انتهى المقطع، بشوفكم مقطع جديد، سلامات.